كلها مسكرة. امبارح مرتي فوزية توحمت على أكلة ششبرك. قول العجين مقدور عليه، بس معلومك الششبرك بده لحمة ولبن، والتنتين من زمان ما عدنا شفناهم. خايف يا سيد عصام هالولد اللي ببطنه يجي نشفان ويابس. شو ها؟ نشفان ويابس؟ ليش عيلتك رح تخلف لك علق فاصولية؟ الله عليك يا سيد عصام، شو حكياتك ظراف. كأنه أخوك معتز، ليش هيك مو ظريف مثلك وحكياته حلوين؟ البطن بستان بجيب أشكال وألوان. هلا أمك لو خلفت لك أخ رح يجي مثلك هيك خنطق منطق؟ أعوذ بالله، شو عم تحكي أنت؟ ما بيطلع فهيم وذكي مثلي. منيح اللي ما جابت لك أخ، لأنه ضربتين على الراس بيجعوا.